عزو الفلاوان، مرحبا بكم في قناة سيسا ستارز. اليوم نهار جديد وروتين جديد ومع سيسا ستارز ديما الجديد. وقبل ما نبدا الروتين تاع اليوم حابة نشكر المشتركين اللي انضموا الى قناتي، شكرا جزيلا لدعمكم. واللي مازال مشتركش في القناة تاعي ايا يتشجع ويدير لي ابوني ومع سيسا ستارز ديما الجديد. أزول فلا كنت نسوفيس كنت غير لاشين كنت لاشين سيسا ستارز. الساعة ذا جديد ذا روتين جديد ذا شون قبل ذو الروتين وسايا بغي غاد الشكال غاو كي ثويدي ديكش من غير لاشانينو ذا عمنية شوركينغ لاشانين داكلاو ستي غالا ويدا كي يدي خمنا وكي ابوني ويدا لي كومونتير نوني شبحان ام كنتيت وندينا ثانمير تمقرانت ديجا سيسونا الذي ليغ سيسكون لاشاني وألف نرنيا تنمير تمقرانت أشكراكي دايرين يدعمن بيان سور نسويرا لي زيميغريا إلا ندي الغرفة تنمير تنون تمقرانت. البنات اليوم راح نشارك معاكم الفطور التاعي. يما العزيزة تشهد تاكل الظلمة على يديا، قالت لي والله غير اليوم انتي اللي طيبي لي الظلمة. الساعة ذي قشيشين وكتي تخمالا روسيت ظلمة الكرومب ستسد بنينت ديما غي سيدي تبغى تشتي فاسنيو ني كنتي داتي قشيشين ستفاد بنين صوات طاسة شمتي ضوضان كنت دفيري استخلفت. وبسم الله نبداو في الوصفة. كيما شفتوا البنات خديت الكرومب غسلته بيان ومن بعد دخلته داخل الطنجرة باش يغلي، درت بيان سور الماء ودخلت الكرومب باش يغلي. وكما تعرفوا البنات الكرومب نقدروا نديروا هكذا كرومب كومبلي، كما تقدروا تاني تنحوه ورقة وتدخلوه داخل الطنجرة ويغلي. انا درتو كومبلي. ومن بعد خديت بصلة راني نقطع فيها ونديرها داخل الروبو ونرحيها. زدت تاني حبة طوماطيش كما نقولكم يا البنات لاصوص بلونش كما تحبوا تزيدوا طوماطيش كما تاني ما تزيدوها، والحبة طوماطيش يا البنات تحبوا ديروها كيما ما تديروهاش. انا يا البنات دي فوا نديرها دي فوا تاني ما نديرهاش، بصح ننصحكم يا البنات ديروا الطوماطيش تجي بنينه اون بليس لاصوص تاعها تجي صفرة كيما تقولي درتي لها الكركم. والكرنب يا البنات ما تخليوش يغلى بزاف، يغلي مدة 5 دقائق ولا وخلاص طفيوه عليه قيس ما نقدروا نلووه برك. ومن بعد كي يغلي خلاص نحوه. لكن يكتدني غاتي قشيشين دماغ لي كرومب سلاله ثوك بيان سينار ريغا شوي سواكن السركمه يراث غير داخل شوي ثني وكنا ديركم وش تجمتلا الطاس جمتا زال اما 5 مينوت اكني يوكن ازلني كان رداد يوكن شطوح باش نزمر اثن روليا سينا ماذا ينير كمد اثيد نكاس. ومن بعد سينا قرينا عدا غير لاصوص دماغتي في الصلت او تعقيت طوماطيش خذ رابي خنت زضافن صوروبو كني كنتي درني غاتي قشيشين تعقيتني طوماطيش اذيوغال اللي بغين كنت تبغى تخدممت ناغ وتخدممت على ناغ كنتي مثلا نتا ساقيت طوماطيش والله يتفقد فنين ميم لاصوص ني تفقد لا كولور نداك لا تصوره اصلا تخممت الزعفران. هنا البنات حطيت البصل مع الطوماطيش باش يتقلاو نخليهم هكذا يتقلاو مليح. ومن بعد ضفت له الملح مع الفلفل الاسود وزدت له تاني شويه زنجبيل لابودر هذاك تاع لابودر. والزنجبيل البنات ماشي محتم ديروه، اللي عنده يدير سينو تقدروا تستغناو عليه ديروا برك هذاك الفلفل الاسود مع الملح. وكي خلاص يتقلاو هكذا تقلاو بيان انا ضفت له حبات دي بول تاع الدجاج ودجاج تاني للبنات حسب الرغبه، اللي عندهم هكذا دي بولات يقدروا ديروهم سينو تبدلوه بصدر تاع الدجاج ولا لا كويس. وكما تاني البنات تقدروا تستغناو كاع على الدجاج وديروا غير البصل وتقليوه مع حبه طوماطيش. وهنا راني ضفت ورقه تاع روند للبنه خلاص تقلاو بيان نمرقوه بالماء بيان سور البنات ننصحكم ديما ديروا الماء سخون ومن بعد نزيدوا له الحميصه. هذه قشيشين مي تقلومت البصل ني هكذا تعقيتني طوماطيش نوم تسليب ولا تنين ويا زير سينا مي قلن بيا خممتس الملاح او كذي فلفله بركان نكي خمغاس زنجبيل وين لا بودر
مي كان تفغامت زنجبيليه سي با اوبليجي تفغامت تخممت ما تفغامت راه ومتسعمت راه تخدمت راه مالا ذي قلوبيا تسرك من تمن ديك ثما عاد ممت تسرك من تمن يحمل مالا حمونه تمرقمت تسوامان ما راضي مرق ذاين لانهم تسع قاين الحمار ما بيد لاصوص تتقلى نروحو نوجدو لافارس يا البنات درتها بلا فيونداشي وزدت لها الرز باش جست يعاون كيما تحبوا البنات تحبوا تزيدوا له رز كيما تحبوا تاني ما تزيدولوش لكن كنت دني غاتي قشيشين دول ما نوسين الكروم باش نحشوس لا فيونداشيا كي غاتي قشيشين لا فيونداشي نرني غا شويه نروز لكن تفغمت السرنوم لكن داغني تفغمت السرنوم تاع جوست باش هادي عيون سينا رني غاس لي زيبيس خمغاسو كيف الفلفل بركان خمغا شويه الكمون رني غاس زنجبيل هي لابود بالعالي فيلها مسعمه في حله خدمت رني غاس المعذنوس اي بيان سور نستويا الملح او السكر راني غاس شويه الزيت سينا غادي تجمع غاك اذا كايا اترى كوتي كيما قلت لكم حبيباتي باش نوجدوا لا فارس تاع الكرنب تاع الدولمه انا درت لا فيونداشي وزدت له شويه رز كيما تحبوا حبيتو تزيدوا له رز الا ما حبيتوش ديروا غير لا فيونداشي وتاني زدت له توم مع شويه فلفل اسود وشويه كمون وتاني زدت له زنجبيل تاع لابودر حبيتو ديروه الا ما حبيتوش ما تزيرولوش ودرت له تاني المعدنوس وشويه زيت وجمعته بيديا وهنا راني رحت للكرومب كي خلاص تغلى نحيته وهنا كيما راكم شايفين البنات راني نضرب فيه باش نقدر نلويه والبنات كيما تعرفوا الكرومب كاين اللي ينحولوا العروق هذوك تاعو بصح انا ما حبيت نغاسبيه قلت هكذا نضربه ومن بعد نلويه وكما راكم شايفين راني درت لا فارس هذيك لا فيونداشي درته هكذا روليته هكذا وحطيته وراني نوجد في الدولمة. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما ولا متى تقشيشين دياعيه غدقوفا دي داقلي لا اتخذ مع كاس العقلي عقلي نتكمل ترولي خسنت سينا كنتي دمكاله ترولي سهلنت ذا جمال ترولي متنت سرسمتنت الكوتيني نسداو يكسر ندي قلب العكنيا باش ود الدين تاعها عقلينا كترولي خسنت كيما راكم شايفين البنات راني هنا قعدت تعييت شويه قلت والله غير نقعد باش نستريح شويه هكذا ونزيد نروليهم وراني نرولي فيهم وكي تروليهم ديروهم من التحت هذاك اللي ينحل ديروه من التحت باش ما ينحلش. هنا البنات راني قاعده مع يما نقصروا هكذا منها راني نرولي في الظلمه ومنها رانا نقصروا شويه وكيما على بالكم باللي الظلمه تشد الوقت وكيما راكو شايفين البنات راني كملتهم خلاص تقشيشين دايا قلين تروليا ومام طون قلين هضره اوك في يما نتقصر كوا في يما شطوح ماشي مليح ما كنتش ندنا كنسكر معنا كيفني ناس
هاتاه وجبت سكر مليح ماشي مليح هكا لقيتني طوماط خاطي معنا بنينات وساد لاصوص تاع بنينات. وهنا البنات راني نفرغ في لاصوص فوق الدولمه نوزعها هكذا وخلاص. كي نخلص نوزع كاع لاصوص على الظلمه نحطها في الفور، ندخلها داخل الفور نشعلها لتحت باش طيب. اكنيت ولا متى تقشيشين ميداين توك لاصوص النير تسمي راسو فلان الظلمانيه اتفزع هكايا يوكنا تكشمو كتشويت سينا ما بايني غتقرا غير داخل الفور الشعله سوده وتقرا يوكني اتو تكمل وين داخل الفور. حبيباتي جربوها على هذه الطريقة ونتمنى تعجبكم الوصفة، والله خرجت بنينة وهايلة. لاصوص تاعها خرجت بنينة بزاف بزاف. جربوها على هذه الطريقة وان شاء الله تعجبكم. كي تدخلوها البنات للفور باش طيب لتحتها وكي خلاص طيب من تحتها زيدوا تاني شعلوه شوية من الفوق ماشي حتى تقريل شوية برك تزيد طيب شوية من الفوق وخلاص وتنحوها. هاكو درتي قشيشين ما تقرمسا الفورة سوسوده مالت ذاين توا ذاين انو مشعلمتا السفلى يوكنا ترنو الدوشطو حد حمرا كشطوح كان وتجمرا ما طرغا جوست كتديو ثا كشطوح لحمو ذاين تيدكسمت وليمت الدولماني الله مكي دفا تا خلاف تا بنينات البلاي سيمت تكايا ستريتين دقلا والله ما تعجبكم فغد تخ. جربوا البنات على هذه الطريقة وإن شاء الله تعجبكم الوصفة حبيباتي. وهنا كما راكم شايفين رانا نحطو في المعدنوس كي نحيناها رانا زدناها هكذا شوية معدنوس الفوقها وخلاص وش هي طيبة ان شاء الله راك تعجب لا روسيتايا نوسينيا سيمت تكايا ان شاء الله راك تدفى العاليت. هذا هو روتين تاع اليوم. نتمنى نال اعجابكم البنات وبيان سور استنوني في فيديوهات جدد ان شاء الله نكون اكتيف راح نكون اكتيف ونكثر لكم فيديوهات. كما راكم شايفين البنات هنايا كي خلاص فطرنا خلاص راني رايحه نغسل المواعن تاعي ويما مسكينه جات قالت لي خليهم انا نغسلهم. قلت لها لا والله غير ما تغسليهمش، قلت لها انا اللي نغسلهم. بيان سور مليح الواحد يعاون يماه مليح بزاف الواحد يعاون يماه تاع الواحد هي الصح في الدنيا هي كلش في الحياه. كنا تدنا تقشيشين دويه روتين وسيا سلام غير عجبكم سواطاس اون بليس ان شاء الله عسمتي يقلي فيديو يدي في الدون ان شاء الله هذه لي اكتيف كنتي تحولها لي فيديو انا كنتي عجبن سواطاس اكني تولمت ذيا قلينا عدا غسير دغ القلول يما فروحت نيدن فاسن كان يلي نكرمتني دي سير ذني غاس والله هورتي تصارض نكرتني سير يلها سواطاس هذه قشيشين نتعاون تيمتنا اشكو تيمت اذا لساس نتوذرت يسفكت نعاون نتاكو الصح ذيك الدونيتنا يلها سواطا ستعاون متي ماتين نكون. ورانا لحقنا لنهاية الفيديو حبيباتي. نتمنى الفيديو تاع اليوم نال اعجابكم وان شاء الله يعجبكم الروتين تاع اليوم وما تنسونيش بالاشتراك في القناة وديروا لي جيم لا فيديو وتاني كتبوا لي كومونتير لتحت. حبيباتي ما تنسوش باللي راكم ديما في القلب عزاز على قلبي نتوما هما عائلتي الثانيه. اقلا نلحق دغر ثقيرا لا فيديو سلام لا فيديو هايني تعجبون سواطاس ان شاء الله يعجبون الروتينيين وسايا لا روسيتاي الخدمه هكا جربت سكنه تقشيشين ان شاء الله هاك تعجب. ذا شاكتي دينيا ويستوي مارس الابونيا نونتني ان كومونتير جميد ان جيم وكنا تالي لاشين دقلنا ان شاء الله هتالي غير زافه تنرني اتيمغور حمله كنت ساطا قشيشين اقلي كنت ديما تقول اثي قشيشين كنتي تواشلتي وثي السنار اقلي ديما كنتي اليمتي ذي افوس كفوس سيسا ستارز اتنرني ان شاء الله اترنو اتالي غير